أنا جيت اليوم يا نادر حتى رد اعتباري وكرامتي منك. أهلا وسهلا فيك كل ساعة وكل وقت. كرامتك محفوظة، معزتك عندي وعند أهلي معزة كتير كبيرة يا سمية. هيدا الكلام ما بيكفي ولا بيشفي ولا بيمحي الطعنة اللي طعنتني إياها بقلبي. أنا سبق واعتذرت منك، أنا مستعد اعتذر منك مرة تانية وتالتة ورابعة حتى تعرفي قديه بحترمك وبقدرك. الاحترام كان لازم يكون قدام الناس يوم الخطبة، يوم اللي عملت مني مهزلة وضحكت الكبير والصغير علي. أنا سمية بنت الآغا. أنا بعترف إنها غلطة، مستعد صلحها. كيف رح تصلحها يا نادر باشا؟ الطريقة اللي بتعجبك وبتريحك. صفي قلبك يا سمية، نحن ربينا سوا. قلبي حائد عليك وندماني على كل لحظة قضيناها سوا صغار وكبار. كم مرة لازم إنك أنا آسف؟ سامحيني ومعك حق. لو اعتذرت من هون لتخلص الدنيا، ما رح أنسى الجرح اللي بقلبي يا نادر، رح ضل ذاكرته كل العمر. خلينا اليوم نتسامح ونتصافى، والوقت كفيل ينسيك هفوة نادر يلي بيعزك، ونزوة نادر يلي بيقدر قيمتك، وغلطة نادر يلي بيحترمك. ليلة الخطبة ما شفت منك شي من هالاحترام. ليلة الخطبة شفت منك الذل وقلة الاحترام. حكينا كتير وبعدك برا. البيت بيتك ورح يضل بيتك. تفضلي سمية، اليوم لازم نحكي أكتر، لازم نتصالح ونتسامح وتصفى القلوب. الله بيشهد قد ايه انت يا عزيزي على قلبي وغالي علي وكرامتك من كرامتي. مستعد تقول هالكلام قدام ضيوفنا اللي كانوا بالخطبة؟ كل ضيوفنا؟ مستعد. واثق من كلامك؟ كرمالك سمية، أنا مستعد أعمل حفلة تكريم للضيوف واعتذر منك قدامهم واعتذر من كل واحد باسمه. مستعد أنك تخطبني وتلبسني الشبكة وترجع لي كرامتي؟ حفلة رح تكون حفلة تكريم واعتذار بس؟ بس امباشا اسمت. جريح حرب، ما لكم حق تاخدوه. غدارة غدارة، شو سفيها وسافلي؟ ابني حبيبي نادي سمية. الحساب بتحبيه؟ بعدني بحبه. هالكف مقبول مني؟